المدخل ما نجمو نزيدو في الوقت الحالي اي مدخل. منين نكملوا هادو فيها دراسات اخرى، كاين طلبات اللي راهي عندي في المكتب ندرسوها ونشوف. سيرة الاشغال نظن فتحنا الشطر الاول هذه المرة هذه، ورايحين نزيدوا ندعموا الشركة دات كل الاحتياطات تاعها باش في اقرب وقت ان شاء الله نكملوا هذا المقطع هذا. راك تهضر لي على 16 كيلومتر ولا 18، 18 ولا 18 كيلومتر. في اقرب وقت كل الاشغال ان شاء الله تنتهي.